بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم قفيطنات وحدين اخرين صيفيين، طريزات روعه، توب مبرد كما كتشوفوا، توب لولان spécial بالطرز والراندا. هذا اول واحد، شوفوا الخدمة ديالو كيفاش دايرة، ودخلنا فيه شوية العقيق في هاد الطريزات. هانتوما راه منبت، طريزه منبته والراندا هابطة حتى لتحت كما كتشوفوا، طريزه في الكميمات والضريس. توب كما قلت لكم لونه spécial مفزق. البنات اللي خايفين منه مفزق، ما كيشرب ما كيخسر ما حتى حاجة. كاين هذا الموديل هذا، شوفوا الطريزه ديالته حتى هو، دخلنا فيه جوج الوان ودخلنا فيه الصم في الطريزه. نتوما كتشوفوا، كنقرب لكم باش تبان لكم الطريزه كيفاش متقونه والخدمة كيفاش دايرة. الراندا، شوفوا الطريزه حتى في الكميمات والضريس ديال الراندا، نتوما خدمة متقونه. هاد الثوب البنات راه كنقولها لكم وكنعاود دائما ملي كنصور لكم شي فيديو، كنقول لكم هاد الثوب كتصبنوه كتخليوه حتى النهار اللي كتبغيو تلبسوه عاد باش كتصلحوه، كيبان بحال المليفه الرقيقة، يعني تويم مبرد ما شاء الله. نتمنى البنات اللي واخدينه يكتبوا لي في التعاليق كيفاش جاهم. شفتوا الارسال في الامانة، ثمن الامانة 40 درهم، بالنسبة للقفيطنات 220 درهم. كاين هذا في اللون الكحل طروز باللوينات، شوفوا الطريزه كيفاش كتبان، شوفوا الخدمة ديال الطريزه. هانتوما غنقرب لكم باش تشوفوا الخدمة مزيان، حتى اللي خدات شي حاجة كتعرف شنو خدات. ونتمنى البنات اللي واخدين من عندي يكتبوا في التعاليق كيفاش جاوهم القفيطنات. هانتوما مفزقين ما تخافوا منهم ما حتى حاجة، هانتوما كيتصلحوا كتلبسوهم بحال المليفه الرقيقة ومبردين. هانتوما شوفوا التويب شحال رطب، تويب رطب بارد، يعني ما تخافوا منه حتى حاجة. اللي غتسولني على التكماش ولا هذا، راه اي توب كيكون رطب، انا باش ما نبقاش كنكذب عليكم ولا هذا، اي توب ولا اي حاجة كيكون التوب ديالها رطب راه ضروري كيتكمش. راه المليفه منين كنلبسوها الا جلسنا شي جلسه هكا مطولة ولا شي حاجة راه كتكمش. كاين هاد اللوين حتى هو الموف، شوفوا الطريزه ديالته والتناسق ديال الالوان البنات. هانتوما كنقرب لكم، شوفوا كنديروا جوج لوينات، ما كنكثروش هذاك كثرة الالوان وكثرة هذاك، يعني كيجيو مسواقيين. هادو راه شي حاجة مخدومة على اليد. شوفوا الراندا ديالهم، شوفوا الطريسات، الفصاله، التويب مفزق، كلشي مخدوم على اليد البنات، ماشي هداكشي السواقي. ونتمنى كما قلت لكم البنات اللي خداو يكتبوا لي في التعاليق كيفاش جاوهم القفيطنات، الله يجازيكم بخير، غير باش البنات الاخرين حتى هما يزعموا ويشوفوا. هذا الثمن ديالو 220 درهم. شوفوا لي هذا اللوين حتى هو، شوفوا الطريزه فيها هاد جوج الوان جاو غزالين ما شاء الله. وهاد اللوين دخلناه في الراندا، دائما اللون باش كنكونوا طارزين كندخلوه في الراندا. شفتوا طريزه في الكميمات، الضريس الراندا، كلهم هادو اللي وريتكم كاملين بالراندا. نبعد لكم باش تشوفوا كيفاش كيبان اللي بغات تسكريني. الارسال البنات في الامانة، ثمن الامانة 40 درهم، القفيطنات 220 درهم. اللي بغات شي حاجة تصيفط لي ال screen ديال القفيطين اللي بغات و numéro التليفون و l'adresse ديالها، وغادي نصيفط لها ان شاء الله فين ما كانت. كاين هاد اللوين هذا بهاد الطريزه د الصم، دخلنا فيها هاد جوج لوينات كما كتشوفوا بالراندا بال gourmette. كاين هاد الطريزه هادي، هذا حتى هو الثمن ديالو 220 درهم. اللي بغات شي حاجة البنات كما قلت لكم كتسكريني ليا الصورة، كتصيفطها ليا في الواتساب وال numéro التليفون ديالها و l'adresse ديالها، وكنصيفط لها فين ما كانت. ثمن الامانة 40 درهم. وكاين هذا الموديل حتى هو بطرز ال point de croix، داخلين فيه اللوينات. شوفوا الطريزه كيفاش دايرة البنات. ودائما التصوير ما كيعطيش الحاجة حقها، ماشي بحال المباشر. يعني ملي كتشوفوا الحاجة مباشره، ما شاء الله، راه شي حاجة ماشي بحال التصوير. نبعد لكم باش تشوفوه كيفاش كيبان. وبالنسبة للبنات اللي بغاو يسكرينيو هذا البنات، الثمن ديالو 280 درهم. هذا لحقيتاش الثمن ديالو طالع شويه، حتى في الخدمة شوية طالعه. شفتوا؟ والرانده هابطة حتى لتحت، الرانده فيه سبوله بالالوان هابطة حتى لتحت، والطرز ديال point de croix. شفتوا؟ هذا عندي فيه جوج لوينات، عندي فيه البيض والكحل هما اللي بقاو، وكاين هذا اللون الابيض حتى هو. شوفوا اللوينات اللي دخلنا فيه، ال grenat، ال mauve، هاد الخضيضر. هانتوما طريزه حتى في الكميمات الطريس، يعني في اللبسه ديالهم خفاف. كيكون جاي عندك شي حد كتلبسيهم، او لا كتكوني غادا عند شي حد، يعني قفيطنات مبردين وراقيين في اللبسه. شوفوا، كما قلت لكم التويب ديالهم راه مفزق، ما كتخافوا منه ما حتى حاجه، كيبقى كما هو حتى النهار اللي ما كتبغيوهش. شفتوا؟ هادو الثمن ديالهم 280 درهم.